الله نعيمك نعمل الله نعيمك نعمل خلي خلوص يكلمني خلي خلوص يكلمني الله نعيمك نعمل خلي خلوص يكلمني خلي خلوص يكلمني الله نعيمك نعمل والله يا بنتي طول عمرك نظيفة بره وجوه. خلي الطبق مستور يا عم أيوب. لا أنا بقول اللي أنا شايفه. يا راجل يا راجل ده أنا ذات نفسي مش طايقة روحي، وكل ما استحمى أقعد أمرش في جلدي لحد ما اتنحل عشان أشيل منه عفانة زبالة الليل. طب بقول إيه؟ ما تتلم أنت والواد ده في سقف واحد وتخلصوا وتتجوزوا. أنا وخلصي؟ ونعيش منين يا اخويا كده اكرم لنا. امال ليه سواعي؟ يعني انا بحس انك انت غاويه الواد ده وماشيه في طوعه، مش خوف انما عشق. يا عم ايوب اللي زيي عايشه نص عمرها في الشارع، محتاجه راجل يحابي عليها ويحميها حتى لو هياخد نص عرقها. يا راجل يا طيب احنا في ايام وحشه قوي واحنا بقينا اوحش منها.